عاوتاني عندك public class Polynôme extends ArrayList Mono. كما قلت لكم، نفس الحاجة ديما، structure نفسها ما كتبدلش. غنجي هنا، دوزو la classe Polynôme. اول حاجة طلب منك ديرها شنو هي؟ قال لك définir la méthode localisée qui retourne dans une paire integer booléen l'indice ديال l'insertion ديال l'objet de type mono. صافي، false الا ما كانش، sinon الا كان خصني نعطيه l'indice ديال position ديالو. غنجي نشرح لكم localiser اش كدير. كتجي هنا كدير localiser مثلا واحد le monôme M. صافي، واش كيرجع لك؟ كيرجع لك واحد le paire. هاد le paire شنو تيكون فيه؟ تيكون فيه اول حاجة false ولا true. صافي، الا كان داك ال monôme existe في ال polynôme كيرجع لك true، الا كان داك ال monôme doesn't exist polynôme كيرجع لك false. صافي، الا كان داك ال monôme existe، راه بصح كاين، كنعطيه هنا l'indice ديال position ديالو. مثلا داك ال monôme كاين في ال position 5. صافي، sinon الا كان داك ال monôme ما كاينش، شنو كندير؟ كنعطيه l'indice ديال l'insertion. كيفاش l'indice ديال l'insertion؟ كما كتعرفوا ان ال polynôme راه trié. بحال هكا، بحال هكا، polynôme راه trié. مثلا هنا تلقى x à la puissance 1، هنا تلقى x à la puissance 3، هنا تلقى x à la puissance 6. يعني خصك تعرف مثلا الا كان داك ال monôme هو x à la puissance 4، غتعرف انك خصك ت insérer هنا بين هادي وهادي، غتعطي l'indice ديال l'insertion. صافي، هادشي اللي مطلوب من localiser. دابا حنا خصنا نصايبوها. قال لك ان localiser كتاخد واحد ال monôme M، كترجع واحد ال paire اللي integer booléen. غنمشيو نكتبو la signature ديال la fonction هنا، public. اش كتعني paire؟ paire واحد la classe كديفينيوها نتوما، غير كنا خدمناها في الحصة اللي فاتت. كتاخد جوج ديال les objets ولا جوج ديال les types ولا جوج ديال اي حاجة وكتخدم بهم. بحال مثلا هنا عندنا واحد ال paire، مثلا في le cas ديالنا عندنا واحد ال paire اللي تيكون فيه booléen و integer، كتكون فيه l'indice ديال l'insertion واش كاين واحد ال monôme ولا لا. حرفيا راه هكا كيفاش كتخدم بها. راه عندك هنا، لا، عندك هنا مثلا l'annexe، هاي اول حاجة تلقاها في l'annexe، هاي paire، définition ديال classe paire، شنو les attributs اللي فيها، كيفاش تخدم بها. فهي غالبا كتخدمها بال getters وال setters ديالها، صافي، ما كتخدمش شي حاجة اخرى، ما عندهاش زعما شي استعمال تقول لا ندير هذا. انا نوريكم دابا. type de retour غادي يكون paire اللي هو integer و booléen. صافي، la fonction سميتها localiser واحد ال monôme. هنا عطيني erreur حيت خصني ندير booléen majuscule. صافي، اوكي، وهنا خصني ندير ال type ديال monôme سيت monôme M. وغادي نبدا هنا غنستعمل دوك les fonctions اللي كيعطيهم لك ال prof اللي déjà prédéfinies في ال array. صافي، اول حاجة خصني نشوف واش ال monôme عندي في la position ولا لا، عندي في polynôme ولا لا. علاش؟ حيت en se basant على واش كاين ولا ما كاينش غنعرف داك ال int اللي غنرجع شنو هو. الا كان كاين غنرجع l'indice de position، الا ما كانش كاين غنقلب على l'indice ديال l'insertion. صافي، يعني عندي جوج ديال les cas كيتبازاو على ال monôme واش كاين ولا لا. كيفاش نعرف ال monôme واش كاين؟ عندي واحد la fonction هنا، عندي مثلا booléen exists égale contains m. عندي واحد la fonction déjà prédéfinie سميتها contains m، غتمشي تسيرشي ليا واش واحد ال monôme كاين في ال polynôme ولا لا. صافي، و en se basant على la valeur ديال exist، الا كان exist true غنرجع l'indice ديال position، الا كان exist false غنرجع l'indice ديال l'insertion. غنجي هنا غندير int index ونخليه vide. اوكي، وغنمشي if exists، يعني الا كان داك ال monôme. هنا ممكن نستعملو contains. شنو الفرق بين دابا وبين la séance اللي فاتت؟ la séance اللي فاتت قال ليك ما خاصش يكون عندي في الطابلو جوج ديال les monômes بال même degré. كنا كنقلبوا على واش واحد ال monôme كاين في ال polynôme بال degré. هنا لا، هنا غتركزوا على واحد الكلمة قالها مهمة بزاف. شنو قال لك؟ لا، دابا هادي غير localisée، ما عندهاش علاقه. Localisée قال لك شوف لي واحد ال monôme بالضبط بال coefficient ديالو وال degré ديالو واش كاين. هنا ما وصلوا ال add، نوريكم واحد الحاجة مهمة باش تعرفوا الطريقة ديال ال add كيفاش تخدموها. صافي، دابا انا قال لك شوف لي واش واحد ال monôme كاين ولا لا، هنا تقدر تستعمل contains. اوكي، الحصة اللي فاتت ما كناش ديفينينا localisée، داكشي علاش ما قدرناش نستعملو contains وحنا نوصلوا لها. نشوف الا كان داك ال monôme existe، شنو نحط في index؟ غنحط فيه l'indice ديال ال position ديالو. غندير index égal index of ال monôme ديالي M. Index of, c'est une fonction déjà prédéfinie، كترجع ليا l'indice ديال واحد l'objet فين كاين في polynôme. صافي. Else، هاد else شنو؟ الا كان داك ال monôme ما كاينش في الطابلو، خصني نلقى l'indice ديال l'insertion. كيفاش نلقى l'indice ديال l'insertion؟ غنشد مثلا، عطاني واحد ال monôme كما قلنا هنا x la puissance 4، غنجي نقارنو مع هذا. الا كان كبر منه غيكمل. Une fois غيلقى شي monôme اللي كبر من هذا، مثلا نلقى x la puissance 6 راه كبر من x la puissance 4، غنعرف انه خصو يتانسيغا هنا. صافي، غنبقى نقارن هذا مع les monômes اللي كاينين. Une fois لقى monôme كبر منه، غنحبس ونقول ان هذاك راه c'est l'indice ديال l'insertion. غادي نجي هنا for int i égale 0، i صغر من size، i plus plus. غنبدا نقارن. كيفاش نقارن؟ عندي واحد la fonction سميتها compare to، كتقارن لي les degrés. صافي، if get i ناتي، نديرو مثلا هنا if get i point compare to m double égal 1. يعني شنو هي get i؟ Get i, c'est une fonction كترجع لك les monômes اللي كاين هنا. قلت لها الا لقيتي شي monôme هنا كبر من ال monôme ديالي، راه هي get i point compare to هاد ال monôme عطاتني 1. فوقاش كتعطيني compare to 1؟ ملي تيكون الاول كبر من الثاني. صافي، يعني الا كان كبر منه شنو غندير؟ Index égal i وغندير break. صافي، غناخد داك l'indice ديال l'insertion وغادي ندير break. صافي، ولكن هنا كاينه واحد الحاجه. بغيت نسولك. نعم. هنايا واش puisque قالوا لنا indice de insertion، donc خاصني ندير l'insertion، ياك؟ اه، ديري l'insertion. حنا راه حيت من مورا هادي ان شاء الله غادي يقول لك définir la méthode add وتعرفي كيفاش نديرو l'insertion. دابا هنا غتعطي غير على حسب ديك ال paragraphe اللي قال لك. ال paragraphe هنا شنو قال؟ Définir la méthode localisée qui retourne dans un paire l'indice de l'insertion de l'objet de type monôme s'il n'existe pas. صافي، و إلا كان existe، رجع l'indice de position de M et la valeur true، يعني راه كاين وعطيني la valeur ديال الاخر. قال لك les monômes sont disposés dans le polynôme selon l'ordre naturel défini pour eux. علاش قال لك هنا l'ordre naturel؟ باش تعرف انهم راهم triés selon les degrés، حيت درنا هنا واحد la fonction compare to كنقارنو ب les degrés. صافي، هنا غتبقى ناقصنا حاجه. شكون اللي يقول لي شنو المشكلة في هاد localiser؟ شنو اللي باقي ناقص؟ ها انتم شوفوا، هاي قدامكم، عندنا واحد le cas اللي مازال ما تخديناش، اللي باقي ناقص. انا ناقصنا. Inférieur à zéro. Inférieur à zéro. هضروا جوج. نعم. شنو قالت البنت؟ انا قلت لك انه خاصنا نغوتورنيو هذاك ال paire اللي درنا. اه لا، من غير return. دابا غير هنا قبل ما نوصلوا لل return، واحد le cas ما تخيتيتوش في ال monôme، في ال polynôme، شنو هو؟ الا كان get i point compare to صغر من zéro. لا لا، الا كان صغر من zéro هذيك ما عندنا ما نديرو بها. Le cas اللي ما تخيتيتوش هنا، لا. Ajouter في la fin. شنو؟ Ajouter في la fin، يعني الا ما في la كانش fin. كان. Voilà، الا ما لقيت حتى شي monôme اللي كبر منه، راه ما غيرجع لي حتى شي indice، حيت indice انا مديكلاري خاوي، شتيها. الا ما كان حتى شي monôme اللي كبر منه، صافي غنحبس تما، ما عنديش. صافي، ما غيتخديش ليا ال cas ديال la fin. اذا باش ندخل هذاك le cas شنو ندير؟ قبل ما ندخل la boucle شنو ندير؟ Index égal size. صافي، كندير في ال index ال size ديال ال polynôme وكندخل ال for. الا لقيت شي indice ديال l'insertion، راه index غيولي i، sinon index غيكون شنو؟ Égal ال size ديال ال polynôme. انا عارف الا خرج لي index égal size ال polynôme، يعني عارف انه راه ما لقى حتى شي بلاصة ديال l'insertion وخصني insérer à la fin. صافي، le cas اللي كان ناقصنا هو l'insertion à la fin. كما قال سعد، ما كانش عندي شي cas اللي كت traiter ليا l'insertion في la fin. دابا هنا ملي درتها، غنجي حتى الاخر وغندير return new pair. هانتوما اللي سولو قبل على pair، هادشي اللي غنديرو في pair: return new pair index و exist. صافي، حرفيا ما عندها حتى شي استعمال زعما اللي صعيب، ولا ها ترجعها في الاخر هكا وصافي. OK، هذه هي localiser. كنشوف اول حاجه واش داك ال monôme كاين. صافي، الا كان عطيني l'indice ديال position ديالو، الا ما كانش كنقلب على l'indice ديال l'insertion. هنا علاش درت index égal size؟ غير باش ن traiter ال cas ديال la fin. صافي، الا بغيت ندير زعما بطريقه اللي احسن، نقدر نجي هنا بلاص ما ندير index égal size، ندير هنا index égal moins 1. صافي، وغنعرف الا رجع ليا في الاخر ال index égal moins 1، يعني خصني insérer à la fin. فهمتوا؟ هادي كنحط فيه moins هنا في الاول وكنخليه هنا يقلب. الا لقى شي indice ديال l'insertion راه غيحطو هنا، ما تبقاش ليا moins 1. الا ما لقاش شي indice فين insérer، غترجع في index égal moins 1، وغنعرف ان خص تكون l'insertion à la fin. صافي. عمر، عافاك نسولك. نعم. بالنسبه لل index of، ياك هي بالدور ديالها كتخرج لك الا كان مثلا si aucun de هكذا، كتخرج لك انها ما كاين، زعما كتحط لك اخر. المهم كما درتي دابا تما. اذا ما كانش غادي نرجع لل size. Index of تاهي كدير نفس الحاجه. الا ما كان زعما كنرجعوك ناقص واحد. اه، غتخرج لك زعما غادي تخرج لك زعما شي يقول لك كاع. دابا علاش با اسامه، دابا قول لي زعما فين بغيتي نستعملوا index of؟ دابا la méthode index of. ال méthode المهم ال méthode اللي فيها، هي فيها داك ال partie ديال كتقول مثلا الا ما كانش aucun degré égal، المهم ما كاينش تما ou supérieur، كن retourner مثلا return this point size. فيها déjà زعما. Donc زعما يكفي ديك index of تخرج لك واش كاين ولا ما كاينش. ولكن هذه فين مستعمله الان؟ فوقاش؟ Exist. الا كان، صافي. اما في le cas ديال الا ما كانش، ما تنفعنيش كاع index of. علاش؟ حيت index of واش تقلب عليه؟ انا هنا خصني l'indice ديال l'insertion فين نقدر insérer، ماشي نلقى بلاصه. OK. هنا في index of، في ال cas الثاني، انا ما خصني نقلب فين نقدر نحطو، واش نقدر نحطو في هاد البلاصه هادي ولا نقدر نحطو في هاد البلاصه. صافي، يعني index of ما عندها ما تفيدني. علاش؟ حيت index of كيعطي واحد ال monôme باش تقلب عليه. باش فهمتي اخي اسامه؟ اه، فهمتك. الطريقه اللي قلتي صحيحه، متفق معك، غير هي ما غاديش تفيدنا هنايا، حيت هنا اصلا في le cas د ال else راه ما كاينش داك ال monôme. يعني الا جيت هنا وسط في هاد else وحطيت index égal index of، غتبقى ديما ترجع ليا size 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 size. صافي. حيت ما كاينش déjà في حيت اصلا ما كاينش. OK. فهمت. شكرا. فهمت. نعم. جربت واحد ال plan اخر، بغيت نعرف واش هذا ال plan قبل proof ولا لا. بلاصه ما ندير ديك booléen exist وداك الشيء كامل، نقزت من كلشي، جيت نيشان لل for. بوك ال for درت if get i point compare to، المهم compare to m égal égal 0، غادي يرجع لنا new pair نيشان فيها l'indice i و true. الى get i point compare to égal 1، يدير break نيشان. ملي غادي يخرج لتحت داير return new pair ديك ال i و false. نسا ماشي شكون انت، نسا صحيحه حتى هي هذه، غير باش تنظم الخدمه وصافي، ماشي مشكل. OK، صافي، هادي هي la méthode localiser. OK، كتعطينا واش كاين وفين كاين. دابا غادي يجي السؤال اللي مورا بطبيعه الحال، شنو غادي يكون؟ نقول لك définir la méthode add. نجيو هنايا، ها هي redéfinir la méthode add de sorte que شنو؟ Le résultat de l'insertion du monôme représente sa somme avec le polynôme. شنو كتعني هادي؟ يعني اذا كان عندك واحد le polynôme بهذا الشكل 2x à la puissance 3 زائد مثلا 4x au carré زائد x، وجيت انا بغيت ن ajouter واحد ال monôme اللي هو 6x au carré، كيفاش غن ajouter ه في ال polynôme ديالي في ال Java؟ بحال الا بغيت ن ajouter ه في ال maths. الا بغيتي ت ajouter هاد ال monôme على هاد ال polynôme في ال maths، شنو غدير؟ غدير la somme ديالو مع هذا. صافي، غتولي عندك هي 2x à la puissance 3، وهنا تولي عندك 10 x à la puissance 3. صافي، هادشي اللي بغا يقصد de telle sorte انه. La somme ديالو كتكون بحال la somme ديال polynôme مع un mônôme. OK، نجيو نكملو هنا القرايه. قال لك le polynôme ne doit pas contenir deux objets monômes qui sont égaux، يعني اصلا الى لقيتيه راه تاديسيونيه معاه. Le polynôme reste trié dans l'ordre naturel croissant des monômes après l'insertion. صافي، دابا هنا بعينك مغمضين غنستعملو la fonction localisée اللي ديفينيناها الفوق. نجي هنا la redéfinition ديال la méthode add هي public boolean add، كتاخد واحد ال monôme m. صافي، la méthode add عندها واحد ال retour booléen، الى اجوتات ال monôme ال polynôme كتعطيك true، الا ما اجوتاتوش كتعطيك false. صافي، اول حاجه شنو غندير؟ غندير واحد le paire p égale à localiser m. صافي، هاد ال p غنستوكي فيه les informations ديال localiser. Localiser قلنا شنو كتعطينا؟ واش كاين ولا ما كاينش ولا l'indice ديال l'insertion. صافي، اول cas غنتريتيوه شنو هو؟ جاوبوا لي دابا نتوما، اول cas غادي نتريتيه في ال add قبل ما نبدا في هاد localiser، قبل هنايا. غنقارنو les degrés ديالهم. لا، دابا هنا يمكن ما تقارن les degrés ولا والو، دابا هنا. هنا في داك le cas اللي شرحت قبيله، اللي قلتي مثلا بغينا انسيغيو 6 x au carré، زعما هو قصد في هنايا ما خصش يكونوا متساويين باش ما نديروش la somme، ولا قصد انه خصهم يكونوا الا كانوا متساويين نديرو la somme ديالهم؟ بعضياتهم، هذيك بوحدها، هذيك غادي نوصلوا. Donc هذه اللي قصد، d'accord. اول حاجه غادي نتريتي le cas ديالها هو ال polynôme واش عامر ولا خاوي. الا كان خاوي غندير ال add العاديه بلا ما نبقى ندير الحسابات. صافي، غنجي هنا if this point is empty، هذه راه حتى هي كاينه في les fonctions وكيعطيها في des annexes. صافي، الا كان ال polynôme خاوي شنو غندير؟ Return super point add. راه اجوتي ال monôme عادي بلا ما نمشي نقلب في localiser واش كاين واش مش كاينش. الا كان polynôme اصلا خاوي اجوتيه في الاول وسالينا. صافي، هذا هو اول cas كنتريتي واش ال polynôme il est vide ولا لا. كان قبيله شي واحد قالها، ولكن كان قالها في localiser، كان قال ايوب، قال polynôme خاويه، هذه كنستعملوها في ال add. صافي، الا ما كانش ال polynôme خاوي ودابا عاد غنجي نقلب غنشوف ال paire. اول حاجه ما يعطيني ال paire غنشوف واش ال monôme كاين ولا ما كاينش. الا كان عندي traitement، الا ما كانش عندي traitement. يعني هنا نجي if p point get second ولا get u، عرفتي شنو غنسميهم هنا باش ما تدوخوش؟ Paire ال getter، هنا ندير مثلا get first وهنا ندير get second. OK، ندير if p point get second. هنا عطاني error، بلاتي، return object provided object، بلاتي، localiser كترجع ليا paire اللي فيه integer و booléen، normalement ديك السيستم صحيح. شنو درت انا هنا؟ نشوفو paire. خاصك عمر دير paire integer booléen، ما درتيهاش. اه، في la définition هنايا. Integer booléen، بلاتي، ثاني هاد بال majuscule، واه majuscule، صافي. OK، هنا شنو كنتيستيو؟ الا كان existe شنو خصني ندير؟ خصني اجوتيهم مع بعضياتهم. صافي، كان واحد ال monôme واحد ال monôme خصني اجوتيهم مع بعضياتهم. شنو غادي ندير؟ غادي ندير فين هي غيكون عندي l'indice de position ديالو. اذا شنو غندير؟ غندير this point set، غنموديفي ديك البلاصه. فين هو l'indice ديالها؟ راه عندي في p مستوكي، p point get first فاصله، شنو غتولي la valeur جديده؟ Get p point get first point additionner 1. Merci. صافي، شنو قلنا؟ قلنا ها هو مثلا في هاد le cas ديالنا الا كان مثلا هاد ال monôme كاين، هذا ماشي le cas ديال، الا كان داك ال monôme كاين شنو غادي ندير؟ غادي ناجوتيهم مع بعضياتهم. صافي غيوقع واحد l'ajout هي درنا هنا. هاي if p point get second this point set كنسيتي كنموديفي ديك البلاصه. كيف باش كنموديفيها؟ ب la somme ديال دوك جوج monomes. OK، دابا الحاجة الثانية شنو هي؟ Else، يعني الا ما كانش كاين داك ال monôme. عامر، نقدروا نزيدوا واحد ال condition ديال انه l'addition بيناتهم تكون الا كانت nulle. زعما الا كانت nulle. كانت nulle نديرو ريموف، يعني تحيد. Possible ديرها، ولكن زعما انا ما غاديش نحكر عليها ال prof. تقدر ديرها، هي صحيحه، زعما الا بغيتي دير داك الحساب ديال ال maths نيت، ولكن زعما ما يحكرش عليها ال prof. صافي تقدر ديرها، هي ماشي مشكل. اسف. صافي الا كان اجوتيه else شنو غادي ندير؟ Else غادي يكون خصني نعرف فين insérer l'indice ديال l'insertion. نشوفو هنايا. هنا je pense بلاتي وقيلا حتى هنا ما غنستعملوش contains. OK، contains. المهم نكملو. الا ما كانش شنو خصني ندير؟ خصني نعرف فين غادي نانسيغي. صافي كيفاش نعرف فين انسيغي؟ عندي ال partie الاولى ديال paire اللي intégré تيكون فيها l'indice ديال l'insertion. غنجي هنا، ولكن قلنا عندنا حنا جوج ديال les cas ديال l'insertion. عندنا الا كان ناقص واحد يعني خصني تاجوتا à la fin، والا كان عنده واحد l'indice انا انسيغي في داك l'indice. صافي انا في داك اول حاجة خصني ندير return true، يعني الى اجوتيتهم صافي هدا ليا و return true. هنا غادي نجي if p point get first double égal ناقص واحد، يعني خصني ناجوتي à la fin. صافي غندير عاوتاني return super point add m باش تاجوتي ليا à la fin ديال الاخر. Else يعني الا ما كانش ناقص واحد خصني ناجوتي في واحد البلاصة. D'accord، غادي ندير this point add ونعطيه l'indice ديال l'insertion. فين كاين l'indice ديال l'insertion؟ في p. ندير p point get first، وشنو غنانسيري؟ غنانسيري le monôme m. ونجي هنا ندير return true، وغنجيب الركع غادي ندير return false، يعني الا ما تحققت حتى شي حاجة في داكشي ديال الفوق ولا وقع شي مشكل return false. عطاتني error وقيلا خشيت وسط شي قوس، حيدو دير من هنا. If else هادي else اش كنخرب؟ If هادي return هادي else return هادي. هنا if empty if هادي ما كانش خص تعطينا هنا return false. صافي حيدها. نمشيو دابا نيكزيكوتيو ونتيستيو. فين هو ال main ديالنا؟ نمشيو هنا نديكلاري واحد le polynôme p égal new polynôme. صافي ونجيو ناجوتيو مثلا واحد le poly، نديرو هنا p point add، ناجوتيو m، ونديرو p point add وناجوتيو a، وغندير هنا system point out print ليا le p. نيكزيكوتيو نشوف واش عطينا. عطاتنا 4/1 x à la puissance 2 y à la puissance 2. شنو كانت عندي في ال rationnel؟ 2/1 2/1، la somme ديالهم هي 4/1، و les puissances بقاو نفسهم. شي عطاتني polynôme واحد. غنجي ناجوتي مثلا شي monôme واحد اخر اللي يكون différent، ونشوف واش غتحطوا لي trier ولا لا. ندير مثلا ال degré ديالو 1، exécuter. انا افيشات غير واحد، ما اجوتيتوش اصلا. P point add k ونيكزيكوتيو دابا. نلاحظوا ان فين زادتو في البداية ديال ال tableau. D'accord، نتريتيو دابا le cas ديال. الاخر ديال الطابلو، نديرو مثلا 3، نشوف واش تحطو في الاخر ديال الطابلو ولا لا. كنلاحظوا انها ajoutاتو في الاخر ديال الطابلو. صافي، مفهوم الشباب؟ عمر، بغيتي نسولك. ممكن عافاك تعاودي تفكرني علاش درنا كنديرو ديك set ما كنديروش add؟ فين؟ هنا. شنو الفرق بين set و add؟ الفرق بين set و add، set غتمشي لك مثلا الا جيت هنا ودرت الا كانوا كيتساواو add، غادي يجي وغيشد ليا مثلا هاد ال monôme هذا، ياك، وغيحطو في الطابل. اما كندير ليه set، كنقول ليه شوف هاد البلاصة هادي modifier la valeur ديالها، هاد البلاصة شدها وشد ال monôme ديالها، زيدو على شي monôme وعاود حطو هنا، فهمتي؟ set يعني modifier. ولو نخدم ب add اللي فيها جوج فيها. لا، تقدر دير هادي. الا درتها غتخدم هادي. حتى هي هادي تخدم، ولكن add additionner ماشي add. لا، مثلا ماشي كيتساواو. انا كنت درتها صدفة فاش كيكونوا ما كيتساواوش، يعني كت ajouter في l'emplacement i داك ال valeur m، فهمتي؟ مثلا الا كانت عندك x au carré ولا x à la puissance 1، تجي ودير add، donc غادا تحرك ديك x au carré اللي من تحرك كلشي اللي من وهي ت ajouter في الاول ب add. ممكن ولا لا؟ واش كدوي على ال cas ديال يمكنوش كيتساواو؟ اه. وراه تستعمل add، راه استعملنا هنا add. اه، صافي. غير كتستعمل add ب l'indice i باش تقدر انها تدفع داكشي وتخشي في داك l'indice. صافي، فهمت. شنو ما فهمتيش يا امينه في la méthode؟ حلي ميكرو هضري. هادي المهم باقي ما راش فهمت زعما les étapes كيف درنا. وحاجه اخرى في ديك index، هنايا درنا قبيلة if p point get first égale moins 1. كون خلينا مثلا index égale size كيف قلت قبيله، واش هنا خصنا نديرو p point get first égale size؟ اه، égale size. ياك. هانت دابا المهم مازال ما فهمتش les étapes مزيان، الا هانت. كان ممكن عافاك عاود. في l'ajout شنو كنديرو؟ اول حاجة عندي واحد ال polynôme، عاد نجيو نرسم واحد ال polynôme. فين غادي نجيو نحطو ال polynôme؟ بحال هكا، صافي. وعندي واحد le monôme m. اول حاجة غندير الا بغيت ن ajouter هاد ال monôme m، غنشوف واش ال polynôme اصلا خاوي. الا كان خاوي ما نمشيش نقلب على la position localisée وداك الحماق كامل. الا كان خاوي غنشد هاد ال monôme هذا بحال هكا طق ونحطو في الاول ديال الطابل. هي اللي درتها انا، هاي if this point empty return super point add، يعني الا كان ال polynôme ديالي خاوي ajouter ه في الاول والصلاة على النبي، صافي. الا ما كانش ال polynôme خاوي، هنا خصني نتاكد واش داك le monôme اصلا كاين. نجيو مثلا هنا ونديرو بحال هكا monôme m monôme m، صافي. دابا هنا ال polynôme راه عامر. شنو حيد هذا؟ صافي، هنا في هاد le cas دابا راه monôme عامر. انا بغيت ن insérer مثلا ال monôme m 2، غنشوف واش كاين. الا كان غنجي هنا ون ajouter هم مع بعضياتهم، صافي. شنو درت هنا؟ درت paire p égale localiser. Localiser واحد la fonction définie ناها حنا قبيلة. شنو كدير؟ كتقلب لك على monôme واش كاين، كترجع لك شنو الا كان وبلاصتو فين كاينه، false الا ما كانش وبلاصه فين خصو يت insérer فيها، صافي. هادشي اللي كنديرو هنايا، عيطت ليها باش تعاوني باش نعرف واش ال monôme كاين، والا كان داك traitement كامل كندير localiser. كنجي هنا، الا كان ال monôme كاين، هاي p point get second. Second شنو يعني second؟ هاد البلاصه الثانيه تكون فيها ال booléen، يعني هي true يا false. الا كان داك ال monôme كاين، this point set p point get first، يعني l'indice ديال ال position ديالو، وكندير l'ajout بيناتهم، صافي، وكن retourner true. يعني الا كان راه هادي، الا كان داك ال monôme كاين سير لبلاصتو و ajouter ه، ندير l'ajout بيناتهم باش يولي ليا ال monôme جديد، صافي. ال cas الثاني الا ما كانش، else، يعني الا داك ال monôme ما كانش. قلنا عاوتاني عندنا جوج ديال les cas: الا كان داك ال monôme ما كاينش، يا اما l'indice غيكون ناقص واحد. فوقاش؟ الا كان هاد ال monôme هذا كبر من كاع هاد les monômes اللي كاينين هنايا، اذا فيه خصو يت insérer à la fin، صافي. هاي else. الا كان l'indice égal ناقص واحد يعني راه كبر منهم كاملين. شنو درت؟ Return super point add. شنو كدير super point add؟ ال add الاصلية كت ajouter à la fin، صافي. Else يعني الا كان عندي l'indice مثلا par exemple هو واحد، يعني خصو يت insérer في l'indice واحد. شنو غندير؟ This point add l'indice m، كنقول ليه insérer في l'indice واحد مثلا. غيجي غيكحز هذا هنا، غيكحز هذا هنا، وغي insérer في l'indice واحد، صافي. هذا هو ال traitement اللي درناه هنا كامل. كنشوفو واش polynôme خاوي، الا ما كانش خاوي كنشوفو واش كاين داك ال monôme ن ajouter وه، الا ما كانش نديرو ال traitement الاخر، صافي. دابا ندوزو لحوايج اخرين. دقيقة، OK. نجيو هنا la question الثانية شنو كانت؟ En utilisant un itérateur défini un itérateur, définir une méthode qui calcule la somme de deux objets de type polynôme. Le résultat de la somme est calculé dans l'objet this. وعطانا هاد اللعيبات، هادي حتى هي حامضة، صافي. شنو غنستعملو؟ غنستعملو add اللي كانت هنا الفوق. نجيو هنايا نشوف بلاتي دقيقة. OK. بلاتي هنا واقيلا انا je pense ما غاديش نقدروا نستعملو contains الا بغينا نمشيو بواحد ال logique اللي full maths. علاش كوكو ولا درنا add و sort ما خداماش؟ الا درتي add و sort ما كاينش معنى من ديك localiser. علاش تمشي تحمقي راسك وديري localiser وش ديك l'indice ديال l'insertion؟ كنت ديري add و sort، صافي. يعني ما يمكنش تستعملي add و sort في داك l'exemple اللي كان عندنا المرة اللي فاتت. ما طلبش منك définir localiser، يعني يمكن لك définir، صافي. شنو هو ال erreur اللي logique عندنا هنا؟ ماشي erreur في الكود ولكن erreur logique. فرضا مشى شفت واحد ال monôme اللي عنده racine مختلف ولكن la même degré، ما غاديش ي ajouter. نجيو هنا نديرو بحال هكا، نديرو هنا ال غير واحد ال racine مثلا نعطيوه 3/1، صافي. غتلاحظ دابا ان k، لا ماشي k، نديرو مثلا هذا نعطيوه L. غتلاحظوا ان ال monôme M و A راه عندهم même degré ولكن racine مختلف. غتلاحظ انه ما ي ajouter ش، غادي يخليه نفسه. فين هو ajouter؟ Nice، صافي نساو الشباب، صافي. المهم ماشي لاجو كلشي هو هذاك، صافي. كنبغي نشكك من راسي ولكن راسي ما تيبغيش يشكك بيا. المهم صافي نكملو. حيد هادشي. La question اللي موراها شنو كانت؟ نجيو هنا عندنا public polynôme additionner polynôme P. OK، هنا شنو بغاني؟ بغاني نشد واحد ال polynôme ون ajouter. هنا normalement خصكم تبان لكم فكرة في السما. فرضا عندي هاد ال polynôme هذا، ندير ليه بحال هكا contrôle C contrôle V. ماشي واحد يسول، نجيب هنا مثلا خلي هذا، نجيب مثلا هنا ونديرو sept، صافي. اول حاجة غنشوفو واش ال résultat فين كان يتحط. قالك le résultat est calculé dans l'objet this. الا بغيت ن ajouter هاد ال polynôme مع هاد ال polynôme شنو غندير؟ غنشد هاد ال monôme ونشوف الا كان في هاد ال polynôme ن ajouter مع راسو، الا ما كانش مثلا هذا كاين غن ajouter مع راسو، هذا ما كاينش نشوف l'indice ديالو ون insérer ه، هذا كاين ن ajouter ه مع راسو، هذا ما كاينش نشوف l'indice ديالو ون insérer ه. واحد la fonction عاد دابا définir ناها كدير نفس الخدمة. شنو هي هاد la fonction هادي؟ كتشد monôme الا كان كت ajouter مع راسو، الا ما كانش كت insérer. شنو هي هاد la fonction؟ Voilà هي la fonction add، صافي. الحمد لله. هذيك la fonction هي اللي غادي نستعملوها. غادي نجيو هنا شنو غادي نديرو؟ غنشدو واحد ال polynôme، ال polynôme P، وغن parcourir وه monôme par monôme. الحمد لله. وداك ال monôme غادي ن ajouter يه ل 10. شنو غندير؟ قلنا en utilisant un itérateur، ياك؟ نشوف، en utilisant un itérateur غادي نجي for تبلوكات. تخيل نكتب ماشي نسدو ونعاود نحل. تبلوكا في مرة. Wait، نديرو ليه fin de tâche. OK، صافي، باش نعاود نحلو. صافي، OK، قلنا شنو غادي نديرو هنا؟ نديرو ال itérateur for حماق هادو. صافي، for new itérateur، لا، itérateur monôme مثلا it égale this.iterator و it.hasNext. شنو كنديرو؟ كن déclarer واحد ال monôme هنا. وشنو غنستعمل الا بغيت ن ajouter مثلا هاد ال monôme ديال P؟ لا، انا خصني ن ajouter في this، خصني ن ajouter في P. بلاتي، parcourir في P. الا بغيت ن ajouter ال monôme ديال P ل this، شنو غنستعمل؟ this.addN، وفي الاخر غندير return this. بالنسبه للناس اللي ما فهموش هادي، اجيو هنا، هانتو نرجعو هادشي بلاصتو بحال هكا. صافي، هذا هو le polynôme this وهذا هو le polynôme P. شنو كندير هنا؟ كن parcourir في P ب un itérateur، ياك؟ ها هو itérateur هنا، كيجي l'itérateur كيشد ليا هاد ال monôme. صافي، الى لقاه كاين تي ajouter مع داك ال monôme اللي كاين بحال هكا، الا ما لقاهش كي insérer في الطابلو في l'indice ديال l'insertion. هذا واحد ال traitement عاد دابا درناه. ها هي la fonction add اللي درناه هنا قبيله، كدير ال traitement كامل. اذا يكفي شنو؟ ن parcourir في هاد ال polynôme P، و chaque monôme جبتو غندير this.add، وديك add هي غتكلف الا كان monôme بحالو غت ajouter عليها، الا كان واحد ال monôme ما كاينش غتقلب على l'indice ديال l'insertion ديالو وت insérer. صافي، شكون اللي فهمش هاد polynôme additionné polynôme؟ بالنسبه ل add حنا كنجيبو un monôme وكنبغيو insérer يو. بالنسبه l'addition كنجيبو polynôme وكنبغيو insérer يو. هذا هو الفرق. شناهي؟ بالنسبه ل la méthode add كنجيبو حنا monôme وكنبغيو insérer يو في واحد ال polynôme. وال additionner كنجيبو polynôme كامل كنبغيو insérer يو في الاخر. اه، كنجيبو polynôme كامل كنبغيو ajouter يو لواحد ال polynôme واحد اخر. الا بغيتي ajouter بالنسبه واحد، نعم. ساك ما كملتش. الا بغيتي تشد polynôme وت ajouter مع polynôme، راه كتشد monôme monôme monôme، كتبقى ت ajouter monôme، كتشدو وت ajouter على polynôme، monôme تشدو وت ajouter على polynôme. سير قول شنو بغيتي اخي. بالنسبه ل la méthode localiser هي par défaut كت trier لينا الطابلو؟ لا، ماشي par défaut كت trier ال tableau. Localiser كتعاونك شنو؟ الا كان ال monôme كاين خاصك l'indice ديالو باش كتجي ت ajouter على داك ال monôme، ياك؟ اها. الا كان داك ال monôme ما كاينش كتعطيك l'indice ديال l'insertion، يعني فين بلاصتو خصها تكون في الطابلو، فهمتي؟ ولا كان مخربق زعما ال monôme، زعما ال polynôme ديالنا زعما مخربق، زعما ماشي trié. ما عمرو غادي يكون مخربق. علاش؟ حيت درنا redéfinition add. ال add هي راسها كت ajouter داك ال monôme هو م trié، فهمتي؟ حيت add كتستعمل localiser، يعني déjà تيكون عندها l'indice اللي خصها ت insérer فيه بانه يحترم داك ال tri، يعني ما عمرها تكون مخربق. شكرا. ماشي مشكل. صافي، هادي هي la méthode additionner، vraiment حامضه. غتستعمل غير add اللي définie تي الفوق وغادي تكون خدامه. غنجيو مثلا هنا عندنا ال polynôme P فيه هاد les polynômes، غنجيو هنا وغندير واحد le polynôme مثلا P فيه هاد les polynômes. وغن ajouter فيه نفس ال polynôme باش نشوف في الاخر واش هاد ال polynôme الجديد غيكون فيه غير ثلاثة ديال les cases كما خصو يكون، ولا غنلقى فيه des cases اخرين. نجي هنا وندير P، ونجي هنا وندير P، حيد هاد ال breakpoint، ن exécuter دابا، ندير هنا B point additionner B، ونشوف الا عطاتني غير ثلاثة ديال les monômes غتكون صحيحه. علاش؟ حيت شدت هذا ajouter تو مع هذا، وهذا ajouter تو مع هذا، وهذا ajouter تو مع هذا. لا، خصني تعطيني غير جوج حيت هادو عندهم نفس racine. الا عطاتني اكثر راه تكون غلط. شنو كتلاحظ؟ عطاتني غير جوج ديال les monômes، صافي. علاش؟ حيت هذا مع هذا راه كيت ajouter او، حيت راه نفس ال degré، نفس كلشي، يعني عندي صحيح. عندي ال K، شنو هو ال K؟ راه هو 3 و2 و3 على 1، 3، لا ماشي 3 على 1، 2 على 1، عطاتني هي 4 ونفس les degrés، وهادو جمعاتهم، يعني add عندنا صحيحة. اوكي، كون عطاتني اكثر من جوج ديال les monômes غادي تكون ديك الساعات la méthode additionner غلط. حيدو هادشي كامل هنايا، حيدو هادشي تا هو، صافي، ما عندنا ما نديرو به. حيدو ال polynôme P تا هو. دابا هنا la méthode الجاية شنو غادي يعطي؟ عافاك قاد ليا public polynôme multiplié في un monôme. غادي يكون عندك واحد ال polynôme هكا، وغتشد monôme وتضربو في هاد ال polynôme كامل. شناهي؟ غتشد chaque monôme وت multiplier في monôme، هذا multiplié في هذا، هذا multiplié في هذا، هذا multiplié في هذا، وهذا multiplié في هذا. صافي، la méthode multiplier déjà عندي définie، اذا غنستعملها نيشان. غادي نجي هنا غنجي هنايا غن définir ها، شنو سميتها؟ Public polynôme multiplier واحد le monôme، monôme. صافي، كيفاش غندير؟ غن parcourir عاوتاني ال polynôme ديالي dix، وفيما ن parcourir غنشد monôme ديالو ون multiplier في m. غنجي هنا for monôme m dix، شنو غادي ندير؟ ماشي هنا خصني نبدل الاخر حيت درت m عاوتاني. K point multiplier m return dix. صافي، كنشد chaque monôme من dix وكن multiplier في m. هي درنا هنايا، ها هي عندي واحد le monôme m، كنشد chaque monôme من dix وكن multiplier، كن multiplier هذا في هذا، كن multiplier هذا في هذا، كن multiplier هذا في هذا، وكن multiplier هذا في هذا. صافي، نجيو هنا ن tester وها، نمشيو لل main. علاش كنوريكم دابا هاد اللعيبة هاد ال main؟ باش تولفوا على الاستعمال ديالو. يقدر في l'examen يقول لك main ما main. نعم مزيان. قالت مشات. اوكي سوا نديرو شي exemple هكا بسيط باش نعرفو multiplication صحيحه ولا لا، باش ماشي خاص نديرو add K فاصلة multiplier P. هنا ماشي ضروري، علاش؟ حيت عندنا ال retour ديال multiplication كاين في dix، يعني الا درت هذاك ال monôme point multiplier K، زعما K point multiplier m، automatiquement يت ajouta. لا، انا ما نديرش add، راه قال لك ال return خصو يكون في dix. انا ما قالش هنا، كاين المهم définir une méthode qui calcule le produit d'un objet de type monôme avec l'objet de type polynôme. هاد le cas فوقاش نستعملو؟ الا بغيت ندير return ما يكونش dix، يكون في واحد ال monôme واحد اخر بحال هكا. نجي مثلا هنا باش ن tester و غير هادي دغيا، كنضرب وكنجمع. علاش كضربيه؟ شي exécuter هنا، شوف شنو عطاني m. شنو هو m؟ هو جوج جوج، ولا عندي ربعة ربعة، وهادي هي هادي صحيحة. و K شنو هو؟ هو تلاتة جوج، تلاتة جوج، و m هي جوج واحد، m، لا m هي جوج جوج، وهادي هي تلاتة جوج، عطاتنا هي 6، والأخرى عطاتنا 7. كاينش 6 و7، إذا غلطة ياك؟ شوف هنا ln هادي تكون زائد، يعني هذاك multiplié في هذاك، يعني خصها تكون 5 2. هذاك le cas اللي قلتي يا زينب خصني نجي هنا وغادي ندير بحال هكا polynôme P égal new polynôme، وغنجي هنا ندير P point add K multiplié P بحال هكا، ونجي هنا وندير return P. صافي هذاك هو le cas اللي كتهضري عليه انت. انا ما درتش point add حيت درت ال return في this. صافي نجي هنا نشوفها erreur عندي في multiplier ديال les monômes، هنا multiplier monôme multiplier monôme monôme multiplier monôme 10 point i زائد égal m point i، وهادي تا هي m point j. هنا شنو عطاني؟ انا حيت تخربقت بديت كندير بزاف ديال الحوايج، حيت هاد ال a عندنا نديرو b ajouter ال m ajouter ال k و multiplier كلشي في le m. عامر راه خاصك دير اصاحبي multiplier هنايا بين polynôme و polynôme، انت راك درتي polynôme و monôme شفتيها؟ لا راه هي multiplier polynôme مع monôme. السؤال اللي من موراه هو اللي multiplier polynôme مع polynôme. واش فهمتي اسامة؟ فهمتك، انا سبقتك بسؤال فهمت. لا داك السؤال مختلف. دابا انا بغيت نشوف هنا علاش كيعطيني 7 x à la puissance 7 و y à la puissance 6. Normalement هادي عطاني صحيحة، ها هي، حيت monôme m مضروب في monôme m عطاني صحيحة. صبر هنا نجرب ندير k multiplié في m. هنا عطاتني 5 5 4 وسط multiplier كتعطيني، وسط multiplier كتعطيني 7. OK هنا صحيحة اذا multiplication هنا كاينة صحيحة. مشيت انا درت P point multiplier عطاني 8 7 و 6. غيكون عندنا شي erreur فين هو polynôme، ال erreur كاينة في multiplication multiplier. انا صافي دابا اصلا بدلتي هادي، خصني ثاني حاجة جديدة. Return P point add monôme k point multiplier هادي multiplier، نرجعو لل main P point multiplier هاديك. كنعرف دابا يكون erreur غير في الحساب، داكشي علاش كيدير لنا هاد les erreurs. المهم بحال هكا كيفاش ديرو ليها. صافي public polynôme multiplier واحد ال monôme. هذه الطريقة الاخرى الا بغينا نديرو return ماشي في this، الا بغينا نديرو return في this نحيدو هاد polynôme P هادي ونحيدو هاد P point add ونديرو هنا return this. صافي شنو فهم شي حاجة؟ OK هنا في la question اللي من موراها قال لك public polynôme multiplier واحد le polynôme P. خصني نشد polynôme ونضربو في polynôme. دابا normalement هادو ملي تكونوا في l'examen حاولوا تعرفوهم في ال maths كيفاش كيداروا، عاد شوفوا ديك الساعات كيفاش نقدروا نديروهم في ال Java. صافي هانتوما في ال maths كيفاش نقدر ندير. عشت مثلا هذا contrôle C contrôle V مثلا هذا، الا بغيت نضرب واحد le polynôme في واحد le polynôme شنو خصني ندير؟ كنشد monôme الاول ديالو وكنضربو في هاد ال polynôme كامل. هادي شناهي هاد le fait ديال شديت هاد ال monôme ضربتو في ال polynôme كامل؟ راه هي this point multiplier m. صافي شديت monôme ضربتو في ال polynôme كامل. ها هو مزيان. وراه شنو كندير؟ كنشد هاد ال monôme عاوتاني كنضربو في polynôme كامل. هادي شناهي عاوتاني؟ هي عاوتاني this point multiplier monôme. عاوتاني كنضرب هادي في هادشي كامل، عاوتاني كنضرب هادي في هادشي كامل. راه شنو كندير؟ كنبقى نجمع هادو حيت شناهي؟ نعم اسمح لي بغيت نقول لك بلي راه ديك ال méthode اللي كنتي داير قبل راه خدامه، راه يكون عندك شي مشكل في ال main ولا شي حاجة، حتى انا جربتها عندي خدامه، ماشي هذه اللي كنتي داير قبل ديال نيشان for each، نيشان دير for each. Monôme k k pour لا راه multiplier. حتى هي خدام، راه حتى هادي خدام، ولكن عندي انا شي erreur كتعطيني 7/6، تكون شي حاجة مخربقه انا ولا شي erreur بحال هكا. مرة جربت راه خدامه. Multiplier حتى هي دايرة نفس ديالي هادي. هادي دايرة نفسها. اه، نفسها. وشوف. خدامه. Multiplier coefficients حتى هي واش نفسها. Définition. Multiplier داير numérateur fois égale r point num, dénominateur égale r fois égale r point den و return this. نشوف. نفسها. نفس الحاجة صافي نفسها. لا ما عرفتش صراحة اش كيعطيني erreur انايا، نكون مخربق شي خدامين. حاجة ولا شي حاجة ماشي خدامين. هي هادي. خدامين. وداير نفس ال add، نفس localiser، نفس كلشي. نفس كل شيء داير بحال كان. المهم راه لا ال add، لا ال add و localiser ماشي نفس الحاجة ولكن خدام. شنو داير في ال add؟ ال add بلاتي نجبد نقول لك. انا نصيفط لك add localiser. انا غنصيفط لك هادشي في واتساب، انا غنصيفط لك هادشي في لا. واتساب. صيفط لي داكشي ديالك نجربو. انا يلا صيفط. نصيفطو لك. Contrôle C، نصيفطو لك. شي présenter. Donc on partage دابا كلشي. OK، كملوا. هنا قلنا هي monôme مضروبة في هاد ال polynôme كامل زائد هاد ال monôme عاوتاني مضروب في هاد ال polynôme كامل. Monôme مضروب في polynôme قلنا راه هي هادي، وهادي شنو غتعطيني؟ غتعطيني polynôme مثلا P1 زائد polynôme P2، يعني غنستعمل la fonction polynôme زائد polynôme، صافي. هادي هي polynôme مضروبة في polynôme. كنشد monôme من ال polynôme الثاني كنضربو في ال polynôme الاول كامل، وداك ال polynôme الجديد اللي كيتعطاني كنزيد عليه ال monôme الثاني مضروب في polynôme، وهي غادا. هادشي غير maths اللي قلت دابا. La fonction polynôme مضروبة في monôme عندي، la fonction polynôme زائد polynôme عندي، اذا نقدر نحسب multiplication ديال جوج ديال les polynômes. غادي نجي هنا، la fonction هي public polynôme multiplier واحد le polynôme P، وغادي نجي هنا ندير مثلا ال return يكون في واحد polynôme جديد. ندير polynôme m égale new polynôme. وهنا شنو غادي ندير؟ For each monôme في this، d'accord، في كل monôme شنو غادي ندير؟ غادي ندير m point add، لا point additionner. شنو غن ajouter فيها؟ غن ajouter فيها p point multiplier k، وفي الاخر غادي ندير return. صافي. شنو قلنا؟ ها نتوما حطوا ورقة وستيلو حداكم وشوفوها. نجي هنا ندير مثلا واحد ال polynôme بيك دغيا دغيا، ندير 2 x à la puissance 2 زائد x، بسيطة. ال polynôme الثاني هو 3 x à la puissance 2 زائد 4 x. ديروا لي الضرب ديال ال polynôme في polynôme، دير ليه بحال هكا وغتجي دير الضرب. شنو غدير؟ هذا مضروب في هادي كاملة، خاصك هي 2 x à la puissance 2 عامل 3 x à la puissance 2 زائد 4 x، صافي. هادي كاملة زائد عاوتاني هادي مضروبة في هادي، في هادشي كامل اللي هي x مضروبة في 3 x، داك التخربيق، صافي. هذا كامل راه c'est un polynôme P، وهذا كامل c'est un polynôme P. غنزيدهم. هادي شناهي؟ هادي c'est un polynôme this مثلا point multiplier واحد le monôme. ها هو le monôme، ها هو le polynôme، هذا ها هو le monôme، ها هو ال polynôme، وفي الاخر كيولي عندي polynôme زائد polynôme، صافي. هادشي درت هنايا، كان parcourir في each monôme في k في this، كنشد داك ال monôme كندير m point additionner، m هو ال polynôme ديال الجديد، كن ajouter فيه شنو؟ ال polynôme point multiplier k، صافي. كنشد داك الضرب ديال داك ال monôme في polynôme كامل كن additionner في واحد ال polynôme، صافي. مفهوم هادي؟ شكون يفهم شي حاجة في هادشي؟ صافي كلكم فهمتوا؟ فاش كنديرو m point additionner p point multiplier k شنو كتعطي؟ نعم. هاد l'instruction ما فهمتهاش. M point additionner. P point multiplier K. هانت شنو هي P point multiplier K؟ معرفتش الصراحة. ها K شنو هي؟ K monôme. و P شنو هي؟ Polynôme. اذا P multiplier K شنو هي؟ يعني multiplier داك ال monôme fois polynôme. Fois polynôme. ال résultat ديالها شنو غيعطيني؟ عطينا polynôme. و polynôme غن ajouter على polynôme. D'accord. صافي. صافي شوف. هذه هي ال instruction اللي كاينه هنا. هذه normalement. Polynôme سميتي M. ها هو راه كاين واحد ال polynôme سميتو M، ولا نحط فيه ال résultat ديال l'addition. عامر، هذيك ال add اخي اللي صيفطتي لي طلعت لي فيها واحد l'erreur في هذوك les crochets اللي كدير، ما عرفتش فين كاينه. Les crochets؟ المهم هادشي اللي مطلع لي erreur، ما بغاتش تخدم. Localiser خدام، هذيك add ما بغاتش تخدم. شنو داروا اللي طلعوا لك في اين بلاصه؟ في حدا هذيك return true الاخرى كاع. هادي؟ This.add p.get first tiret m return true. ما عرفتش المشكله، وجربت كلشي، المهم ما عرفتش شنو المشكل. Okay، صيفط لي add ديالك. Normalement تيستينا الى كانت nulle return 0.add. مزيان، كندير واحد le pair if second، يعني اذا كان exist this.set p.get first get p.get first point additionner m return true، else إذا كان p.get first يساوي -1 return super point add، else غن ajouter في واحد l'indice و return true. Non، ما شططنا تما error. Okay، ماشي، نجيو هنا دابا. هادو هما ثلاثه ديال les cas، اربعه ديال les questions الاخرى، وهنا فين كيبقى نلقاو الناس مشاكل. صافي، حنا نخدموهم وتشوف انهم vraiment ساهلين. هاد la question طلب منك اول حاجه انك ت compléter la signature ديال la fonction، وعاد من موراها ت compléter ال traitement. قال لك compléter la méthode suivante qui vérifie، vérifie يعني غتكون booléen، يا true يا false، si K est une composante additive de P. تقول لي عامر شنو هي composante additive؟ نطلعو الفوق ونشوفو l'annexe. ها هو جا قال لك définition et exemple. Un polynôme Q est appelé composante additive de P si P égale à Q plus R. يعني الا بغيت نقول ان Q راه composante additive de P، خصني نلقى Q كامله، Q كاع les monômes ديالها خصني نلقاهم في P. صافي، بحال هنا ها هي P هي هادشي كامل، و Q هي 1 على 3 x y زائد 9 على 11 x y على puissance 4. الا لاحظتي هاد جوج مونومات راه كاين وسط P، ها هي الاولى وها هي الثانيه. يعني نقدر نقول ان Q c'est une composante additive de P. مفهومه؟ خصني نلقى كاع les monômes، نعاود نقولها، خصني نلقى كاع les monômes ديال Q كاينين في P. شنو درت هنا؟ غن chercher chaque monôme من Q واش كاين في P. الا كانوا كاملين return true، يعني راه بصح، الا ما كانوش كاملين return false، يعني راه غلطه. Okay، غادي نجي هنا في غادي تركزوا معايا. Public booléen، اول حاجه booléen غادي تكون composante additive، polynôme P polynôme Q. بوسيت. عمرو مالك؟ دابا في نظرك هاد composante additive، هاد la fonction كيفاش دير تعيط لها؟ واش تعيط لها من شي objet ولا كيفاش تعيط لها؟ Composante additive؟ اه، في نظرك دابا من الطريقه ديال ال définition ديالو. انا خدمتها صراحه، كنعيط لها، عيط لها بسميتو، بواحد من ديك les polynômes اللي كتعيط لهم. Normalement لا. علاش؟ حيت الا لاحظتي كتعطيها les polynômes بجوج comme paramètres. صافي، يعني هي اصلا ما غاديش تخرج من ما تخرجش من واحد l'objet polynôme. واش فهمتي شنو بغيت نقول لك اخي سعد؟ فهمتك. يعني شنو خصني نزيد هنا؟ خصني نعيط لها بهاد الطريقه حرفيا، خصني نجي هنا وندير composante. Additive ونعطيها le polynôme P و le polynôme Q، وخصها تعطيني واحد ال résultat. شنو هي الطريقة اللي كنديرو ولا واحد الحاجة كنزيدوها في la fonction باش انني نقدر نعيط ليها sans utilisation ديال l'objet؟ نقدر نعيط لواحد la fonction بلا ما نعيط l'objet ديالو. Statique. Statique. يعني هنا خصني نزيد le mot clé statique. صافي، هاد statique تيكون قبل من définition. كيفاش عرفت انها تكون statique؟ حيت كتلاحظوا هنا انها كتاخذ جوج ديال les polynômes وكتيستي واش ال Q est une composante additive ديال P. يعني داك انني نعيط لها من l'objet ما عندها حتى شي معنى. ها يعني شي كنتيستي واش Q composante additive من P، يعني ما كاين حتى شي معنى انني ناجوتي نعيط لهاد composante additive من شي fonction. اذا راه ال type ديالها غيكون statique. كيفاش نقدر نعيط ليها؟ غنجي هنا كندير polynôme point composante additive وكنعطيها ال polynôme الاول وكنعطيها ال polynôme الثاني وكتعطيني ال résultat واش true ولا false. صافي، ردوا البال لهادي. الا لاحظتي انه كاع ديك المعلومات معطيين لي comme paramètres، يعني انا ما غنعيطش لها من واحد l'objet، غنعيط ليها sans utilisation ديال l'objet. الحاجة اللي كتخلي la fonction تعيط ليها sans utilisation ديال l'objet هي le mot clé statique. صافي، نمشي دابا نكمل هنا. الا درت statique شنو غندير؟ غادي ندير for monôme k في cuculo if p point contains k return false، وندير هنا return true. صافي، شنو درت؟ عندي Q وعندي k، درت واحد la boucle اللي كتباركوري ليا في chaque élément في ال polynôme Q. الا لقات élément واحد، الا لقات objet واحد ما كينتميش ل P، كتريتورني false. الا باركورات la boucle كاملة وما لقات حتى شي élément ما كينتميش، كتريتورني true وكنسالي. صبر، غادي خصني نحيد. ماشي خربقت شي fonction، خربقت شي قوس، خصني نحيد هادشي. هنا كنا دايرين if p point contains return false return true. صافي، شكون اللي مفهمش هادي؟ كنبقى نقارن، قلنا composante additive يعني كاع les monômes اللي كاين في Q خصني نلقاهم في P. درت واحد la boucle كتباركوري ليا في ال Q، كتجبد ليا chaque monôme منها. الا لقيت monôme واحد من ال Q ما كينتميش ل P، ها هي P point contains، يعني كتقلب ليا داك ال Q ديك ال k واش كاين في ال P ولا لا. الا لقات monôme واحد دير négation، يعني الا لقات monôme واحد ما كينتميش غادي ندير return false. الا ما لقات حتى شي monôme ما كاينش، يعني ما ديرش كاع return false وتجي في الاخر ودير return true. شكون اللي ما فهمش باش نعاود نشرح لكم هاد la méthode؟ راك عامر، واخا تعاود تشرحها حيت راه خرج لي النيت ما سمعتهاش مزيان، اسمح لي. عارفه بعدا la fonction شنو مطلوب منا نديرو؟ مشات عاوتاني. Bon صافي، هادشي ياك فهمتو كلكم بعدا هاد la fonction هادي؟ باش ندوزو la fonction الثانية ديال sans écho. هاهي رجعت امينه. راه مشى ليا الميت، صافي اسمح لي. شفت ما سمعتهاش مزيان هذه من البداية، ديك public static ما عرفتش علاش درتو static من تما خليتها. عارفه بعداك المطلوب من هاد la fonction شنو؟ قلتي خصنا نعرفوا كاع les monômes de Q خصنا نلقاوهم في P باش كتعتبر composante additive، ياك؟ Exactement. الا لاحظتي هاد composante additive كتاخذ ال polynôme P اللي تقلب فيه وكتاخذ ال polynôme Q اللي تاخذ منه. يعني واش نحتاج نعيط ليها من شي objet؟ واش مثلا في ال main غنحتاج انني ندير P point composante additive هكا مثلا composante additive ونجي ونعطيها ل P ونعطيها ل Q؟ واش جاتك ان logique نعيط لها بحال هكا؟ حيت عطيناها في paramètre donc ما غاديش نديرو يعني ما غاديش نعيط لها. صافي، اذا مي غتلاحظي شنو انه خصني نعيط ليها بلا ما تخرج من شي objet. ملي كنبغي نعيط على شي fonction بلا ما نستعمل واحد l'objet من la classe كنزيد le mot clé statique باش كنولي كنعيط لها بهاد الطريقه. كنولي كندير غير السمية ديال la classe وكندير point composante additive، شتا، وغنعطيها ديك الساعة ال P وغنعطيها le Q. فهمتي دابا هادي؟ اه صافي، فهمت statique. دابا هنا شنو درنا؟ قلنا عاد دابا قلتي لي بفمك، قلتي لي انه خصني نشوف واش chaque monôme في Q كاين في P. درت واحد la boucle اللي كت parcourir ليا في ال Q، كتجبد ليا chaque monôme كاين في Q. شنو قلت ليها؟ قلت ليها الا لقيتي monôme واحد من Q ما كينتميش في P، ها هي P point contains K، K هما les monômes de Q، يعني الا لقات monôme واحد من Q ما كينتميش ل P، return false. الا parcour ات la boucle كاملة ما لقات حتى شي monôme ما كينتميش، ما تطبقش هادي، وفي الاخر غتجي ودير return true. صافي مفهوم، شكرا. ماشي مشكل. دابا ندوزو la fonction موراها. هادي vraiment حامضه. قال لك deux polynômes sont égaux s'ils ont exactement le même monôme avec les mêmes coefficients. Définir la méthode sont égaux qui teste si deux polynômes sont égaux. صافي، هنا باينة تكون booléen، ما غاديش تكون statique، حيت هنا عندي polynôme واحد comme paramètre، يعني polynôme الثاني هو اللي كنعيط ليه منو sont égaux. غادي نجي هنا ندير public booléen sont égaux. هنا عندك يمشي شي واحد ويبدا يدير if هادي égale هادي، داكشي ديال equals. لا، ما قالش faire redéfinition تاع la méthode equals، جا عندك نيشان قال لك définir la fonction. هذاك الشيء فوقاش كنديروه في la redéfinition تاع la méthode equals. صافي، هنا شنو غندير؟ قال لك انه واحد جوج les polynômes باش يكونوا égaux خص يكون عندهم même monôme و même coefficient. كيفاش ندير même monôme même coefficient؟ عندي la méthode equals في monôme، ولكن شكون اللي ما قراش l'annexe غيجي يطلع الفوق بحال هكا، غيلقى ان rationnel ما فيهاش equals وغيقول غيوحل، يقول ما عندي كي ندير. ولكن اللي قرا l'annexe غيقرا انه la méthode equals est aussi supposée redéfinie pour la méthode rationnelle، pour la classe rationnelle. صافي، داكشي علاش نقول لكم قراو l'annexe، راه مهم. شنو غنجي ندير؟ بحال قبيلة for int i égale à 0، i sum size i plus plus، ونبدا نقارن if get i dot equals p point get i. هنا شنو درت؟ هنا قارنت les monômes et دابا نقارن les coefficients. Get i، لا ماشي get i plus 1، get i point get coefficient point equals شنو؟ P point get i point get coefficient. هنا قارنت les coefficients. صافي، اوكي، انا شنو غندير؟ ندير la négation، يعني الى لقيتي هنا تكون ou الى لقيتي monôme واحد اللي كيختلف في ال degré ou bien كيختلف في ال coefficient، return false. وغنجي في الاخر return true. صافي، نعطيكم واحد النصيحة، ملي يقول لكم ال prof، شكون باغي يدخل، ملي يقول لكم ال prof tester شي حاجه، واش مثلا tester واش هادو égaux، tester واش هادي composante additive، ديما كنديرو بحال هكا، ما كنمشيوش نقلبو if equals égal true، لا، كنقلب على ال contraposée، يعني كنقلب على la condition اللي غتخسر ليا ديك l'égalité. هادشي درت هنا، كندير for i égal 0، i star size i plus plus، و chaque monôme تنبقى نقارن ال monôme وال coefficient. Une fois نلقى monôme واحد كيختلف في ال coefficient ou bien les degrés، كندير return false. صافي، كنبقى نقلب على العكس ديال ديك la condition. هادي هي sont égaux. صافي، راه بحال composante additive، نفس ال concept. الا لقيت وحده ما كتساواش، return false. هنا عاوتاني الا لقيت وحده monôme واحد كيختلف soit في ال degré soit في ال coefficient، return false. الا ما كانتش واحد كيختلف، يعني هاد la condition if ما تطبقش، ويخرج برا ويدير ليا return true. صافي، مفهوم هادي الشباب؟ اللي ما فهمش شي حاجة يسول. اوكي، دابا هنا بلاتي قبل ما نكملو بغيت نشوف غير المشكل اللي عندي في la méthode add، حيت ضرني راسي. If point this empty, return super point add. Pair integer boolean localisé. If p point get second, this point set, p point get first, فاصلة get p point get first point addition. صحيحة هادي. Return true, else ما عطاتني. Okay زين، نبدا لك add pair integer هادي this point set additionally true super point add p point get first. هادي ما تنفعش في le cas ديالنا زين، بحيث حنا دايرين le cas ديال l'insertion à la fin. الا كانت l'insertion à la fin تكتب لك هنا ناقص واحد، فهمتي؟ قلتي لي سعد عطاتك l'erreur في اين بلاصه هنا في الكود؟ قلتي في هاد البلاصه الاخرى. جيت باش نجاوبك في هاد الصوت حدا return true الاخرى. شنو كان مكتوب في l'erreur؟ مكتوب في l'erreur انه ناقصه شي accolade. ناقصه accolade، عرفتي شنو؟ اذا نعاود نكتبها كامله. جرب ال add اللي عطيتك انا، شوف واش غتخدم بها ولا لا. Okay ماشي دقيقه. Okay جينا ندير ويب واتساب. نجي هنا نديرو ليها بحال هكا، ونديرو هكا، نحيدو هادي ونديرو contrôle. Okay نرجع نسمي داكشي بعدا كيما عندي انا. بدل سميه غير l'additionner، بدل سميه. داكشي اللي غادي ندير في ال sont égaux. غاديش تخدم le cas ديال this مختلف على size ديال p، غادي نرجعو false نيشان. صراحة تقدر ديرها حتى هي، تقدر زعما تشوف الا كانوا مختلفين في ال size من départ تريتورني true، زعما تريتورني false. صافي دابا ندير هنا درتي le paire point localiser int i égal هادي if i égal size، هنا غادي تكون ناقص واحد حيت انا درت ناقص واحد. Super point add m return true if p point get second، ولكن if p point size. Okay if p point get second get p point additionner. الا كانت هادي null رجع زعما حيدها، دير هنا i null if هادي return true else add i tiret m. كاين modification وحيدة اللي غادي نزيد هي هادي، غنزيدها هنا. Okay صبر نتيستي. شنو قبل الحاجة كنت كنتيستيها قبيلة؟ مشى قلت لي داك l'erreur صدق راه شي حاجة عندي واقيلا في الاخر ديالي اللي فيها l'erreur. بس انا واخا استعملت add ديالك شي مازال تعطيني 7 و6. كنوقع هاد IntelliJ معقول بعد. سمعتيني اخي سعد؟ Monôme تا هي صحيحة، multiplier تا هي صحيحة. صافي غيكون مشكلة مع IntelliJ. صافي خلي هاديك اللي كانت. Okay المهم هاد الحاجة اللي قلتيها محمد تا هي ناضي، تقدر زعما تجينا نيشان من ال départ دير if size différent p point size نيشان return false، بعد مرة تريتي داك le cas. صافي دابا ندوزو لواحد la question اللي كانت جات بزاف ديال الناس صعيبة، اللي هي هادي. En utilisant une expression lambda, définir la méthode suivante. شنو كدير هاد la méthode؟ كتريتورني لك واحد ال polynôme constitué des plus grands monômes d'un polynôme donné. صافي اجي اول حاجه نفهمو هادي شنو كدير. نطلعو لفوق l'annexe. شنو تلاحظ؟ قالك le plus grand monôme relatif au coefficient 1 على 3 dans le polynôme p est le monôme 1 على 3 x à la puissance 5. صافي شناهي؟ غنرجع واحد ال monôme شنو فيه؟ مثلا هذا هو ال polynôme ديالك. غادي نجي اول monôme عنده 1 على 3، غنمشي نقلب على كاع les monômes اللي عندهم 1 على 3. كاين هذا وهذا، وغناخد الكبير فيهم. الكبير فيهم selon شنو؟ selon degré. هذا هو الكبير، غنهزو غنحطو في واحد ال polynôme جديد ونكمل. يعني 5 على 4، كاع les monômes اللي عندهم 5 على 4، وناخد الكبير فيهم ونحطو. في الاخر غادي يرجع عندي غير واحد le polynôme اللي فيه les coefficients اللي كانوا زعما les monômes اللي كان عندهم اكبر واحد coefficient. بحال هنا شنو عطاتني؟ 1 على 3 x y la puissance 5، 5 على 4 x la puissance 2 3، و 9 على 11 x la puissance 4. يعني رجعات ليا شنو؟ غير les coefficients ب les plus grands monômes. صافي، فهمتوا هاد la définition؟ شكون فهمش هاد la définition بعداك باش نشرحها مزيان عاد دوزو l'exercice. فهم غادي يكون عندي polynôme، ناخد منه غير اكبر les monômes relativement le coefficient. صافي، كيفاش غادي نديروها؟ قال لك باستعمال lambda expression. شحال من حاجه. غادي نجيو هنا، فرضا عندنا واحد ال polynôme بحال هكا: 1 على 3 x à la puissance 2 y à la puissance مثلا 3، صافي، زائد 4 على 5 x y زائد 1 على 3 x à la puissance 1 y à la puissance 6. ناخدو دابا مثلا غير هذا par exemple. صافي، هاد ال polynôme شنو خصو يعطيني في الاخر؟ خصو يعطيني هذا، حيت le plus grand monôme اللي عنده coefficient 1 على 3 هو هذا، وخصو يعطيني هذا حيت هذا كاين بوحدو. صافي، كيفاش ندير؟ خصني نفكر شي طريقه. تقدر ندير بحال هكا. الطريقه سيادنا هي اننا غادي نستعملو prédicat. صافي، شنو غندير؟ غنجي غنكتب واحد ال prédicat P. هاد ال prédicat شنو غنقول ليه؟ غنقول ليه عطيني كاع les monômes، ياك، اللي ال coefficient ديالو point equals مثلا 1 على 3. صافي، غنصايب واحد ال prédicat اللي كيجيب ليا غير les monômes اللي ال coefficient ديالهم 1 على 3، وغنعيط لانا méthode؟ غادي نعيط la méthode filtrer. غتقول لي عامر filtrer ما كايناش، ما كتبناهاش. نطلع l'annexe، نلقى انها كاينه la méthode filtrer. صافي، la méthode filtrer شنو كدير؟ كتعطي واحد ال prédicat، كترجع لك monôme polynôme فيه غير les monômes اللي احترموا داك ال prédicat. صافي، اذا شنو غدير؟ غتشد هاد ال monôme هذا، غترجع لك واحد ال monôme جديد اللي هو هذا. غير هو هذا غادي يكون هنايا والاخر غادي يكون تما. غتقول لي عمرو علاش قلبتيهم؟ حيت la méthode filtrer كتستعمل add، ياك، و add اللي ديفينيناها حنايا كت ajouter les monômes بطريقه triée. فهماني؟ وتقول لي هاي فرضا هو عندنا le polynôme فيه غير les monômes اللي عندهم coefficient 1 على 3. شنو غنستافدو من بعد؟ الا لاحظتي، اي polynôme غادي تعطيه لك la méthode filtrer غادي يكون اكبر monôme فيها هو الاخراني، حيت قلنا add كديرهم بال triage. يكون عندك 1 على 3، 1 على 3، وهنا غادي يكون في الاخر يكون اكبر monôme. اذا شنو غادي ندير؟ غنجيو غناخد اخر monôme كاين في ديك ال polynôme، حيت يكون هو اكبر monôme في ديك ال polynôme، وغنجيو غنحطو هنا. صافي، وغنجي عاوتاني ونديرها pour هاد ال coefficient filtrer، تعطيني واحد ال polynôme اللي فيه غير les coefficients 4 على 5، وغنمشي ناخد اخر polynôme فيها، حيت اخر monôme، حيت polynôme يكون trié، يعني اخر monôme يكون هو الكبير، وغنهزو غنحطو هنا عاوتاني. mais غنسالي غيكون عندي polynôme اللي فيه غير اكبر monôme. فهمتوا هادشي اللي قلت دابا ولا لا؟ شكون اللي فهمت هادشي اللي قلت؟ هنا trié باش عرفناهم زعما راهم triés؟ حيت قلنا عندنا la méthode filtrer، انا méthode كتستعمل لنا هي res point add، وحنا كيفاش ديفينينا la méthode add ديالنا؟ l'ajout واش تيكون trié ولا ماشي trié؟ اه، trié. Trié. اذا اي polynôme غيعطي ليا la fonction filtrer. غادي يكون trié. اذا كان trié يعني automatiquement اخر monôme غيكون هو اكبر monôme عنده داك ال coefficient. صافي، مفهومه؟ اه صافي، شكرا. ماشي مشكل. دابا غندوزو باش نكتبو هادشي. غادي نجيو هنا، اول حاجة خصني نديفيني la méthode filtre حيت انا ما عنديش PC بلاص. نجي هنا public الحمد لله. نديرو هنا monôme حيت كتاخد هاد ال prédicat على ال monôme. موراها شنو كدير؟ صافي، هادي غير فيلتر، راه déjà عندكم اصلا définie في l'annexe، انا كتبتها باش تخدم بها. دابا نجيو نديفينيو plus grand monôme. كترجع لي واحد ال polynôme اللي فيه plus grand monôme. صافي، je pense ما كتاخدش كاع argument اصلا. si oui، ما كتاخدش شي argument. نجيو نبداو. اول حاجة سيادنا نديفيني واحد le rationnel R، هانتوما تشوفوا بعدا علاش غنحتاج. صافي، وغنديفيني واحد ال polynôme M هو اللي نرجعو فيه ال plus grand monôme ديالنا، وغنبداو ب for monôme k. غنبدا نباركوري chaque monôme ال polynôme ديالي. شنو غادي ندير؟ ندير R égal k point get coefficient، غنجيب داك ال coefficient وهنا نكتب prédicat ديالي، prédicat اللي كيخدم على les monômes اللي نسميه P égal M. كنت نستعمل هنا M، ندير مثلا n، كتاخد واحد le monôme n. شنو كتيستي؟ استني غير les monômes اللي ال coefficient ديالهم كيتساوى مع ال coefficient R. صافي، ماشي. ناش تعطيني error should be final or effectively final. هاد les erreurs سبحان الله تعطيهم ليا انا، ديك النهار كنت خدام بها عادي. si كنديرو هنا final. كنظن عمرو R دير ليها égal new rationnel فوق ولا لا، شي لعبة. ديكلاري غير rationnel للداخل غيتحل المشكل. حيد هادي. صافي، غنديكلاري rationnel للداخل، غنحط فيه ال coefficient ديالي، وموراها غنجي وغنعطيه prédicat R كنستوكي فيها ال rationnel. حيت شنو قلت لكم؟ prédicat كتقارن واحد ال monôme coefficient ديالو مع واحد ال rationnel، شي 1/3، 1/3 هنا هو ال R ديالي، هو اللي ستوكيت فيه ال coefficient. صافي، فهمتي امينه؟ دابا هو عندي prédicat، نستعمل la fonction filtrer. غادي ندير عندك ترى واحد ال polynôme واحد اخر اللي غادي يكون فيه ال résultat ديال filtrer، نسميه مثلا res. صافي، غندير res égal filtrer P. اذا res شنو غادي يكون فيه؟ غيكون فيه غير غيكون عبارة على واحد ال polynôme فيه كاع les monômes اللي كيحققوا ال prédicat. شنو هو prédicat؟ هو انه يكونوا كيساويو ال même R، ال même rationnel. دابا غتقولوا لي صافي، من وراها غادي نجيو ناجوتي اخر monôme فيه، ولكن قبل الا جيت هكا المهم هي صحيحه، تنجي ندير M point add. شنو غادي ناجوتي؟ غادي ناجوتي res point get res point size ناقص 1. صافي، res point size ناقص 1 يعني اجوتي l'indice ديال dernier. OK، انا داير get last. صافي، كاينه get last كاع. صافي. قالت last يعني غادي ن ajouter اخر monôme من reste فين ن ajouter ه في m، ونجي هنا وندير return m. ولكن هنا غادي تكون غلطة. علاش؟ ها علاش؟ غادي نجي هنا، فرضا هذا هو ال monôme ديالي، ولا خلي هاد l'exemple مثل داير. فرضا هذا هو ال monôme ديالي، ياك؟ شكون داك اللي يقدر يقول لي علاش غلطة؟ شي متطوع. شوف تا واحد. هانتوما الشباب علاش غلط؟ غيجي اول حاجه غياخد هاد ال rationnel هذا وغيعطيني هاد ال polynôme مزيان، وغيشد هاد الاخر وي ajouter ه. غيجي لهنا غياخد هاد ال rationnel، غيمشي عاوتاني يرجع لي واحد ال polynôme بحال هكا، غادي ياخد اخر واحد وغيحطو هنا. mais غيجي هنا غيعاود ياخد هاد ال rationnel مره اخرى، وغيعاود يصايب هاد ال polynôme، وغيعاود ي ajouter هذا المره الثانيه. صافي، le cas اللي غنطيح فيه هو التكرار، فيما غيلقى واحد على ثلاثة مرة أخرى يعاود يطبق نفس ال traitement، غيعاود يجبد داك ال monôme ويعاود ي ajouter ه. وهاد ال traitement مخصوش يكون. كيفاش نقدر ن éviter ه؟ غنجي هنا ندير if m point contains res point get last. صافي، غنقول ليه الا ما كانش هاد ال monôme كاين في m عاد ajouter ه، sinon اذا كان ما ت ajouter هش. صافي، وهنا كنكونو ساليين. كيفاش درنا ال traitement؟ درنا واحد ال polynôme m اللي كنرجعو فيه polynôme جديد اللي فيه غير les plus grands monômes، ودرنا واحد ال polynôme res اللي كنحطو فيه داك ال polynôme اللي فيه كاع les coefficients متشابهين. صافي، كنجيو هنا كنديرو واحد ال rationnel R كن stocker يو فيه ال rationnel من ال monôme، كنديرو predicate ديالنا، كنستعملو méthode filtrer باش ناخدو غير les monômes les coefficients ديالهم كيتشابهو، وفي الاخر كن ajouter يو اخر case، حيت هي راه trié يعني اخر case هي الكبيره، اخر case كنحطوها في m وكن retourner يو le m. عامر ماشي خصنا نديرو العكس. شنو العكس؟ هذيك if m point contains ماشي خصنا نديرو العكس. الا ما كانش صبر هادي m point contains لا هي كانت كتخالف، انا خصني ندير يعني كان العكس خصك ت ajouter. صافي الشباب، الا ما كانش كن ajouter، الا كان ما غاديش يت ajouta وغادي يطبق traitement عادي. غنجي دابا مثلا هنا غادي ندير عندي واحد ال rationnel، صبر نحيد ال multiplier من هنا. عندي مثلا واحد ال monôme اللي ال rationnel ديالو هو 2/1، عندي مثلا k ال rationnel ديالها هي L، وغنزيد واحد ال monôme واحد اخر، monôme مثلا O égal new monôme، نعطيه مثلا 3.4، ونعطيه حتى هو R. هذا غير normal. اشوف شي احتمال بالنسبه ديال 8، ماشي 8، احتمال نسبه ديال 91% غيتحط لكم بحال هاد l'exemple. حيت واش كيدير rattrapage ديال العام اللي فات كيحطو normal هاد العام، و rattrapage ديال داك العام تيكون مختلف شويه، فهمتي؟ وعلى حسب ما déjà ال rattrapage راه تقريبا بحالو، راه فوتوكوبي. على حسب ما كانوا يتريد العام اللي فات، rattrapage العام اللي فات كيشبه ال normal بزاف، يعني احتماليه كبيره ان هاد l'examen اللي خدمت معاكم دابا هو اللي غادي يتحط لكم في ال normal، نسبه كبيره. صافي، كما قلت لكم غادي تحط هذا في l'examen ديال TP وتحطو. المهم هنا شنو درنا؟ درنا واحد ال monôme M واحد ال monôme O اللي كيشتركوا فاش في ال rationnel وعندهم des degrés مختلفين. غنشوف شنو غادي ياخذ. نجي هنا ندير P point add O، وهنا غادي ندير P point plus grand monôme، ونشوف ال polynôme شنو غادي يكون فيه. غتلاحظوا انه خدا لي 3/1 ديال k العاديه، وخدا خدا 2/1 الكبيره اللي هي ديال ال O شا 3 و4، ما خداش هادي فيها 2 ما خداهاش، خدا غير les plus grands monômes. صافي، يعني ال traitement كامل راه عندنا صح. مفهوم الشباب؟ normalement ال polynôme العادي كيفاش خصو يكون؟ ها ال polynôme العادي كيفاش خصو يكون؟ شتي كاينه 2/1 x à la puissance 2 y à la puissance 2، مورا هادي مورا هادي، ولكن انا mais درت لي غير les plus grands monômes، خدا غير اكبر monôme même coefficient، غتلقى واحد طار وبقى غير جوج ديال les coefficients اللي مختلفين les plus grands monômes. صافي، بقات دابا اخر question، شنو هي؟ صايب ليا polynôme miroir. صافي، اغلبية صحاب les polynômes miroirs هي ال tableau و l'inverse ديالو. اسمح لي، واحد السؤال. نعم. الا كانوا deux monômes كيتساواو يجمعهم normal، ما خدمتو هذا ال plan ولا ما خدمتوش هذا ال plan؟ الا كانوا جوج ديال les monômes كيتساواو غيجمعهم. خدمنا localiser و addition. صافي، حتى انا يلاه دخلت، صافي. ما كتهضر بادب. خويا بغيت نتبانا. اللي شي ظريف دابا زعما اماه انتم. قدام الناس اخي. انتم الشباب، polynôme miroir ماشي l'inverse. غترجع تطلع الفوق غتلقى ان polynôme miroir شنو؟ Un polynôme miroir، عندك مثلا polynôme ديالنا P 1 على 3 x y، 5 على 4 x à la puissance 2 y à la puissance 2، 1 على 3 x y à la puissance 5. في ال miroir شنو غتلقى؟ 1 على 3 x y زائد 5 على 4 x à la puissance 2 y à la puissance 2. هنا تلاحظ ان ال degré اللي كانت في y ولات في ال x، ها هي تقلبات. هنا عاوتاني ال degré اللي كانت في ال y ولات في ال x. يعني miroir هو كتخلي دوك les degrés، كتخلي les monômes كتقلب لهم ال degré ديالهم. ولكن شنو تلاحظوا؟ الملاحظة الثانيه، راه ماشي تخيل miroir شتي، normalement هادي راه صغر من هادي، ولكن هادي كاينه هنا، يعني ال miroir il n'est pas trié. هادي الملاحظة الاولى. الملاحظة الثانيه، ال miroir يعني كنقلب الاخر، كنقلب شنو سميتو، les degrés. OK، غنجيو نخدموهم دابا. نجيو هنا polynôme، شنو سميتها؟ Public، كتاخد واحد ال paire، كتعطي paire ديالاش؟ ديال polynôme polynôme. صافي، غنسميه miroir. غنمشيو نديرو بحال هكا ونشوفو شنو غادي نديرو. صافي، اول حاجة كريو le polynôme، ال polynôme miroir ديالنا هو هذا. ثاني حاجة شنو؟ كاع دوك les monômes اللي كاين في ال polynôme الاصلي خصنا نحطهم في هاد ال polynôme miroir باش نقلبهم. اذا غنجي غادي ندير for monôme k in this m point add k point clone. علاش؟ باش ما يكونش عندي نفس les monômes في ال polynôme this هما نفس les monômes اللي كاين في هاد ال polynôme هذا. داكشي علاش درت هنا k point clone، باش يكون كل واحد عنده les monômes ديالو بوحدو. الا ما درتش هاد k point clone غيكون عندهم les mêmes monômes، وملي غادي ندير ال miroir الله انهم بجوجهم غيتقلبوا. حنا غنشوفوها من بعد، انا ندير لكم داك le cas. صافي، من موراها ملي غتقلبوا غادي ندير for monôme k m، غنقلب les degrés، غندير int temp égale m point get i. شنو هذا m point get i؟ علاش عطاني تما k point get i، k point set i، permutation des variables عادي. K point set i هي k point get j. و k point set j هي temp. وغنجي هنا في الاخر غندير return new pair this و m this وال miroir ديالها اللي هو m. صافي، شنو كندير؟ قلنا ال miroir هو كتشد polynôme كيما كان، كتبقى تقلب les degrés د ال monôme ديالو. اول حاجة كريت ال polynôme miroir، عمرتو ب les monômes اللي كاين في this، وما راه شديت دوك les monômes قلبت لهم les degrés. غنجي دابا ن exécuter، غنجي هنا بلاصة ما نعطيه مثلا plus grand monôme غادي ندير P point miroir. نشوف كاين وقيلا ما دايرش toString انا لهاد paire، صبر نشوف واش داير toString. لا ما دايرش لها toString. هاتي هنا نجي ندير public string toString return ابادي، وهنا نديرو واحد antislash n باش يتافيش ال polynôme الاول وال polynôme الثاني. غن exécuter دابا. شنو غتلاحظوا؟ ان ال polynôme الاول شنو فيه؟ فيه هو 2 على 1 x à la puissance 2 y à la puissance 2. هذا x la puissance 3 y la puissance 2، هذا x la puissance 3 y la puissance 4، وهذا شنو؟ مقلوبين. هاي 3 تقلبات مع 2، هي 2 3، 3 تقلبات مع 4، هي 4 3. شوفوا دابا لا حيدت هادي، بغيت نحيد هاد ال paire، شوف لا حيدت point clone من هنا، عندك غتبقى معنا. نديرو حركة، شنو كتلاحظ؟ انهم بجوجهم بقاو les mêmes، شتيها؟ راه تقلبوا، ولكن تقلبوا بجوجهم. علاش؟ حيت les monômes اللي كاينين في paire اللي كاين هنا في M هما les monômes اللي كاين في 10. ما درتش clone، يعني ماشي كل ما عندهمش des monômes مختلفين، لا بجوجهم مشتركين في نفس ال monôme. اذا ضروري خص تكون عندي شنو؟ تكون عندي clone باش ديك الساعات كل واحد يكون عنده les monômes propres ديالو. غتلاحظ انه بحال هكا اللي مرة فاتت باش تبلوك get اي، واش هي get first؟ فين؟ واش كدوي على هادي يا امينه؟ لا، هاد get i get روسيسر ديال monôme. هاي get i يعني get degré i، و get j يعني get degré j، صافي. هذيك ديال les degrés. get first و get second هذيك ديال ال classe paire. ماشي دابا راه IntelliJ كيبقى يتبلوكا ليا، تبلوكا عاوتاني، باش نحيدو نعاود ندخل. نسيتي قوس، فين نسيت قوس؟ بلاتي دابا راه تبلوكا كامل، ما غاديش يخليني ندير حتى شي حاجة. صافي حيدو عاوتاني. fin d'attente مع مالو كتبلوكا ليا مؤخرا. صافي نلونسيوه فين؟ OK، فين نسيت قوس زينب باش نشوف هذا ال paire polynôme. فين هو القوس اللي ناقص؟ هاي راه clone و add. ما ناقص شي قوس. غنكزيكوتيو واش درنا صحاب. راه قبيله بدا كيعطينا des erreurs، شتي ها هما تقلبوا ال miroir ديالهم. كتلاحظوا دابا علاش كنديروا هاد ال clone؟ راه c'est مهمه، الا ما درتيهاش غيكونوا كيشاركوا في ال même objet، ديك الساعات غادي يبقاو يطلعوا لك les erreurs. غتلاحظ انه الا بدلتي objet هنا غيتبدل حتى لهنا، صافي. اذا حنا باش نتجنبوا هاد l'erreur كنكلونيو، يعني ال polynôme miroir غادي يكون فيه des objets اللي مكلونيين، صافي. وهذا كان هو l'examen كامل، هذا هو l'examen كامل، صافي. شكون اللي ما فهمش شي حاجه، ما فهمش شي question باش نشرحها ليه؟ شي الا رجعتو هاد l'examen كاين نسبه كبيره انه يتحط، حيت هو كيبقى يعاود les examens، d'accord. شكون اللي عنده شي question ولا شي حاجه في هاد l'examen، شي حاجه ما فهمهاش؟ انا نبارطاجي معاكم correction، don't worry. هاد clone هادي قلت لك انه الا جيتي هنا ودرت هاد ال monôme M 1 P point add M 1، شنو يوقع؟ غيتشد هاد M 1 غيتحط هنا، ولكن شنو؟ راه ماشي هذا واحد ال monôme جديد، لا راه هاد ال M 1 اللي هنا هو هاد ال M 1 اللي هنا. يعني الا موديفيت في هذا غيتموديفي حتى في هذا، كنت déjà قلتها لكم. داكشي علاش بلاص ما نديرو هنايا غير P point add k، كندير P point clone، P point زعما P point add k point clone، باش هنا شنو كيوقع؟ كنشد هاد M 1 وكندير منه واحد النسخه جديده وكتحط ليه هنا، باش الا موديفيت في هاد ال monôme اللي كاين هنا هذا كاع ما كيتقاس، حيت بجوجهم des monômes اللي مختلفين. شنو هما les trucs اللي قد يزيد اللي بغى يبدل l'examen؟ واش possible تبغي يفرط مرات الواحد سبعة خاي يقول واش ممكن تفاليدي اصلا حتى licence بوحاج كيفكر في السؤال. صراحة والله ما عرفت زعما les trucs اللي يقدر يزيد. هو ديما كيحط بحال هادشي، ديما الحاجة الوحيدة اللي كانت زعما مبدلة في هاد l'examen 2024 هي هاد plus grand monôme واقيلا je pense. اما ديما كيحط هاد paire un paire. شو مثلا يقدر يبدل لكم بلاصة ما مثلا انه ما يعطيكم مثلا monôme multiplié. déjà مديكلاريا يقول لكم ديكلاريوها نتوما، ولا مثلا عاوتاني additionner racine n و colonne ما ديكلارياش يقول لكم ديكلاريوها نتوما. صافي بحال هاد اللعيبات. اما شوف راه كتلاحظوا راه بحال l'examen 2021 بحال l'examen هذا، les notions de base كيتعاودوا، additionner polynôme، additionner polynôme، polynôme fois polynôme، هادي داكشي كيتعاود. يعني خصكم غير تراجعوا هادشي وصافي. وهاد l'examen قلت لكم راه 10 ساهله نجيبوها، 10 10 10 ماشي ساهله. انا في l'examen اللي كانت تحط ليا خدمت حد هنا تقريبا، ماشي هاد l'examen، l'examen ديال 2021 ولا 22 خدمت غير حد هنا، وال page الاخرى ما خدمتهاش. كانوا بالوا لي الدراري صحابي خرجوا، قلت صافي نخليها حتى جبت 16 بلا ما خدمت الصفحة الاخر. فهمتي؟ عاوتاني ال plan ديال واش كيكفي الوقت، فوقاش يكفيك الوقت. الا هادشي الاولاني درتي فيه طيارة بحال هادشي ما تحتاجش انك تركز فيه بزاف، constructeur، equals، constructeur واحد اخر، est nul، clone، compareTo، هادو شي حوايج اللي ما غاديش تستحق انك تضيع فيهم الوقت بزاف. يعني هادوك خصك دوز عليهم طياره، خص تكون مراجع مزيان. equals تحط لك تخدمها دغيا، constructeur ما تضيعش معاه الوقت، تكون عارف مثلا دير monôme additionner monôme حيت هادي ساهله. صافي الا زربتي على هادو دغيا ومشيتي لل polynôme ديك الساعات واخا تعكل مع polynôme شوية غادي يكفيك الوقت. ولكن الا جيتي في الاول وتعكلتي مع constructeur ما عرفتيش تقادو، وجيتي عاوتاني ال equals ديال ال monôme بقيتي كتفكر كيفاش تقادو، ديك الساعات ما غاديش يكفيك الوقت. صافي. عامر. نعم. نقدر نصيفط لك واحد، تقدر تاخذ des questions من راب 2021 زعما تابليمونتيهم في polynôme، كاينين des questions شو معصبين. انا question في الراب 2021. انا نصيفط لك ال lien وشوف غير الاسئلة الاخرين، داكشي اللي كيتعاود ما حطونيش هنا راه. وعلى كتابه. لا دوك الاخرين جيت ال classement هذا. En utilisant l'expression lambda وكذا. الصوت هادي راه حامضه، راه خدمناها الحصة اللي فاتت. هاي شناهي؟ En utilisant l'expression lambda، définir la méthode suivante. شنو كتاخد؟ واحد ال polynôme paire impaire، هادي اللي خدمتها معاكم معاد. الناس اللي كانوا الحصة اللي فاتت عقلتي باش خدمت معاكم paire impaire، اللي درنا واحد ال predicate كيرجع لك غير les monômes les pairs، واحد ال predicate كيرجع لك غير les monômes les impairs، وريتورنينا polynôme pair impair. هادي كنا درناها. Définir la méthode suivante qui calcule et retourne la somme des deux objets polynômes contenus dans le paire P. Polynôme statique، polynôme additionner polynôme. هاد اللعيبة ديال عاوتاني public static polynôme additionner polynôme، كتعطيك واحد ال paire فيه polynôme، فيه جوج ديال les polynômes ياك. وها هي راه دابا خدمنا واحد la fonction اللي سميتها شنو هاي، فين هي هاي fonction سميتها polynôme additionner polynôme. غير بلاصة ما انك غتخدم ب this و p، غتخدم p point get first و p point get second، حيت هادوك les polynômes ديالك راه كاين في un paire. وال fonction الاخرى قال لك définir la méthode suivante qui teste si les deux polynômes de la paire sont égaux. يعني نفس الحاجة غير هنا بلاصة. هانتوما انت خاي معاد، هاد ال plan اللي عطاك هنا غير انك مثلا ديال sont égaux هادي اللي خدمناها هنايا، بلاصة ما انك تستعمل polynôme p و this، غادي يكون عندك هنا واحد le paire P بحال هكا، هاي paire، نسيت تبدل ليا ال clavier، غيكون عندك واحد le paire صافي اللي شنو غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه polynôme فاصلة polynôme وغيكون P صافي. شنو غيتبدل؟ الحاجة الوحيدة هي هنا بلاصة ما تبقى دير p point get first اللي هي polynôme الاول، وهنا عاوتاني غادي تكون p point get second اللي هي ال polynôme الثاني point size صافي. وهنا عاوتاني بلاصة ما تكون p point get غتكون p point get first، p point get second. يعني حرفيا ما تبدلش هاد les fonctions عطيتك هنايا. شنو غتبدل؟ غتبدل غير ملي كتجيبهم بلاصة تبقى تجيب this و p غتبقى دير p point get first و p point get second. يعني شوف هاد راه 2021 rattrapage، وراه ما نبدلش les fonctions، نخليهم كيما هما. نبدل غير الطريقة كيفاش تخدمو، يعني حرفيا راه ما كيبدلش الدراري. صافي، هادشي اللي كان في هاد l'examen، وهادشي اللي vraiment زعما الحوايج اللي لقاهم الدراري صعاب ديك العام هي هاد plus grand monôme اللي ما كانوش عارفوا كيفاش يديروها. اما داكشي كامل راه كيبان زعما basique، ماشي شي حاجه. La notion ديال الوقت قلت لكم بعداك. شوف هاد l'examen هذا انا غنصيفط لكم ال record، غنصيفط لكم ال correction. هاد l'examen خص وقت، لا خص تجلسوا تراجعوه مزيان. صافي، يقول لك شي واحد plus grand monôme كتبها في الحيط ديال داركم ولا شي حاجه، خص تشدوها مزيان، حيت كاين احتمالية كبيرة ان هاد l'examen ولا غيتحط هاد العام. صافي، وحتى لا بدل غيبدل des notions اللي بساط. يعني راجعوا هاد l'examen مزيان وراجعوا l'examen اللي درنا العام اللي فات. هادوك جوج ديال les examens اللي مختلفين، اللي كاين جوج طرق، يا ما يتحط هادي يا ما يتحط هادي. صافي، راجعوا مزيان. كما قلت لكم، هو rattrapage العام اللي فات كيحطوها normal ديال العام، والدراري ديال العام اللي فات قال لك راه normal rattrapage راه مشابهين، فيهم حتى شي حاجة اللي مبدله. صافي، راجعوا l'examen. انا نصيفط لكم ال record، انا نصيفط لكم ال correction كامله، هما راه كاع les fonctions كاين هنايا. نصيفط لكم racinaire و monôme و polynôme. هاد deux examens كافيين، ولكن الا لقيتو examen واحد اخر خدموه حتى هو. صافي، دابا نسى ال TD، ماشي تخدم ال TD حيت مشى الحال ال TD. الا لقيتو شي examen ات واحد اخرين خدموهم. انا علاش ما صيفطتش لكم les examens؟ حيت اغلبية les examens اللي لقيت بحال هكا، ولقيت اصلا غير ثلاثه، لقيت 2021، لقيت 2024 بزاف باش لقيتو، ولقيت هذا. دا هو اللي بغيتو نصيفطو لكم، تا هو نصيفطو لكم، راه هو كاين ليا هنايا، دابا نصيفطو لكم. صافي، الا خدمتو غير هادو وكنتو متاكدين غتمشيو تجيبو فوق 12 في l'examen، فوق 12 القليله. صافي. بالنسبة لك l'examen نيت ديال 2021 راه كاين واحد ال plan ديال constructeur monôme، نديرو غير السوبر. بالنسبة لل coefficient واش غنديرو ال clonage واش ديك السوبر ولا كيفاش؟ انا monôme فيه constructeur super، علاش monôme كت extend ي من شي حاجه؟ اش كتقول المهم؟ لا، كاين في الاخر كاين extend ي من ال classe père. اين classe père؟ فين؟ واش كاينه في هاد l'examen هذا؟ لا، في 2021 اللي صيفط لك. هذا اللي صيفطتي ليا؟ اه. Extends père كيخدم ب integer و rationnel، implements comparable monôme clonable، définit un constructeur de tous les objets de type monôme. وخص تشوف la classe père شنو فيها، classe père شنو في ال constructeur ديالو. بلاتي، فين هو ال constructeur ديالو؟ هبط لتحت، حاطو من تحت. فين هو؟ كدير this point first هادي، this.second هادي، تعيط للسوبر ياك؟ اييه. ومن موراها بالنسبة دير ال clonage. ندير clonage في ال coefficient. في ال coefficient بوحدو. صافي، سمعتي زكريا؟ هما الشباب. بالي كيفاش سميت؟ خدموا هاد l'examen هذا اللي انا صيفط لكم، هاد l'examen هو اللي جبد موعد. ماشي يقدر. نعم. يقدر شي مرة في l'examen ينسى شي getter ولا setter. هو ينسى شي getter ولا setter. لا صاط، هو شوف، الا ما عطاكش getter ولا setter عرف انه ما غاديش تستعمله. اما هو راه كيذكر كلشي اصاط، بحال مثلا في هاد l'examen هذا، بلاتي. لا، les examens القدام واقيلا كان تينسى، انا بان لي هادو اللي ولا شوية. مثلا في هاد l'examen هو قال لك monôme عنده كاع ال getter وال setter، لكن ال rationnel قال لك ما عندوش getter وال setter. علاش؟ حيت كاين مثلا الصاد في هاد le cas هذا اللي هنايا، كنا درنا monôme constructeur ديالو، فين هو؟ هنايا، كيبان لك زكريا؟ اه. وكان جا هنا كان قال لك بلاصة ما ندير coefficient.clone نجي هنا وندير new rationnel. فهاد le cas هو بالعاني ما عطاكش ال getter وال setter باش ما ديرش ليه هنا new rationnel، ما تقدرش دير new rationnel، حيت ما دير new rationnel خصك تعطي واحد ال numérateur وال dénominateur، ولكن ال numérateur وال dénominateur ديال هذا privé، فهمتي؟ عارف انه الا ما عطاكش يعني راه ما باغيكش تستعمل. اه، داكشي علاش كدير انت clone، داكشي علاش كتبان لي new احسن من تاخذ. لا، داكشي علاش كاين، حيت الا رجعتي لل rationnel هادو private ما تقدرش accéder ليهم، ولا جيتي l'examen ما عطيكش كاع ال getter وال setter ديالهم. انت هنا ما عطيكش، ما كاينش، وهنا ما كاينش كاع عندهم getter وال setter، ولكن monôme قال لك راه عنده getter وال setter. شي ها يعني الا ما عطاك شي حاجة راه ماشي نسى، ما بغاكش تخدم بها، بغاكش تخدم بواحد الطريقة اللي معينه. صافي plan. المهم الشباب، هنا تكون سالات la séance ديالنا. سيروا راجعوا هاد les examens اللي عطيتكم. انا ان شاء الله نابلودي هاد ال record اليوم، غنصيفط لكم les corrections. عندكم دابا جوج ديال les examens تبازاو عليهم. غنصيفط لكم هاد l'examen اللي قال معاد حتى هو خدموه. راه الا خدمتو غير هادو كونوا متاكدين غادي تجيبو مزيان، كونوا متاكدين بعداك ال validation مضمونه. خصكم تجيبو les mentions دابا، ماشي غا validation. لا لا، انا دابا غنقطع، غندير record ابلودا وغنلوح لكم les classes دابا. صافي، وماشي، الله يوفقكم، وان شاء الله ما يكون الخير في الامتحانات. غيحط لكم بحال هاد l'examen هذا، غيعاودوا ولا شي حاجه وتمشيو تخربوها بحال اللي خربتوها في ال TP. صافي. صافي على مولانا. الله اكبر. عزيز خير عمرو، الله يحفظك. هانيه، مرحبا يا رسول. عمرو، نشوفوك غدا اخي. غدا شنو كاين؟ صافي، ان شاء الله ان شاء الله. حتى نهضر معاك في واتساب، سير سير. نتلاقاو ضروري. سير، انا نصيفط في واتساب، سير. OK، يلا الشباب، تهلاو في والله اخي راسكم. عمرو، الله يحفظك. هانيه، مرحبا، تهلاو، نشوفوكم في ساعة الخير. يلا، الله يوفقكم الشباب.